غلبني، حنايا رانا موالفين برمضان، انا في عمري راني فايت 70. تيكربابين، ولكن يجي مور الشربه هذيك والشلاضه هذيك مع البورك. اه bien sûr، لازم يكون هذوك ودير تيكربابين ثاني، وكاين des fois يديروها في طرق واللي يسموها قطع ورمي. c'est pas terrible، يعني الواحد اللي ما يتكيف ما يشم ما سما نهارو يعقبو normal كاع. شربة فريك كالعاده، كي الناس كاع عندنا شربة فريك، عندنا deuxième plat ولا كاش جواز ولا كاش frites omelette ولا حاجه، والبوراك شلايض، يعطيك الصحه. يعني الشربه والشيء كاين الجواز ولا في. الحمد لله، هاد الساعة بس. صايم. غلبك النهار الاول ولا لا؟ اه، غلبنيش ولا normal جاز. شربة، البوراك وشطة او مثوم، شطة اللحم. ما يغلبنيش، وشربة، متوم، بوراك وشلاضة و les soufflés. غلبني، لا غلبني. علاه؟ اه. جوعتي ولا عطشتي ولا تعبتي؟ ما عييت، فشلت complet. شربة، متوم وشطة اللحم. صايم. غلبك النهار الاول ولا؟ لا لا، نغلبونا رمضان. صحة رمضانكم، صحة صيامكم، ربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله.